السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي باركور فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا. كنا آخر مرة في الفيديو وصلنا الصفحة 68. هنا قال لكم j'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. j'observe la grille suivante. ألاحظ هاد التشكيلة هادي. هنا كاينين بزاف ديال الكلمات مخربقين، وهنا قال لكم جو دوا باغي دون لا غري سويفونت دون توس لي سونس. غادي سأشطب يجب علي نشطب من هاد لا غري هادي كاع هاد الكلمات اللي كاينه بجميع الاتجاهات، عمودي افقي ومائل. داكوغ، هادشي اللي كاين هنا هاد الكلمات هادي. اور غنقلبوا عليها هنا، ها هي اور اللي فيها القلم. انا مخرج، نتوما خصكم تخرجوا هادشي عندكم. ان فين هي ان هو الحمار، فين تكون ان. هادي شد ليا وقت ولكن ماشي مشكل. ان المهم راه كاينه ان تما، كلا قلبت عليها راه كاينه. فيل، ها هي فيل اف اي ال. سورسيير، ها هي سورسيير. مارين، ها هي مارين. اوغر هو الغول ولا الوحش. او غنشوفو حرف او باش ما تلفوش. ها هي اوغر، ها هي شفتوها. بوت، فين هي بوت؟ ها هي من تحت لفوق، حيت قالك جميع الاتجاهات. شاطو ولا اخر، نتوما غاديين كتقلبوا اللي لقيتوها كدوروا ليها بقلم ولا بستيلو حمر ولا اللي كان. صافي هادشي اللي كاين تماك، تتساليو هاد السطر كله. السطر الثاني تيقول لكم جو دوا راسومبلي لي سي ليتر كي ريست بور فورمي لو تيتر دان كونت ماروكان. يعني خصني نجمع 6 الحروف اللي بقاو الاخرين باش نصيبو واحد العنوان ديال واحد القصه مغربيه تري كوني مشهوره بزاف. سو كونت اي ليستوار دون جون في كي افي دو لون شيفو. واللي هاد الكونت هذا ديال الحكايه اللي غادي يكون ديال واحد الفتاه شابه وزوينه واللي هي عندها شعر طويل. دونك انا هاد السؤال هذا ما عرفتوش، لان حاولت نقلب بزاف ديال لي كونت ماروكاني فيهم سميت هاد البنت هادي، ولكن اساسا ما لقيتش. تقدروا نتوما تلقاوها الا قلبتو ولا عند الاساتذه. فهمتوني؟ هنا j'utilise un dictionnaire pour expliquer le sens de 3 mots de la liste précédente. استعمل معجم اللي شرح بعض الكلمات من 3 كلمات فقط. انا درت بزاف، ولكن ممكن هادو تقدروا تجبدوهم في جوجل ولا في الديكسيونير. انا ديجا جبت لكم شي كلمات باش نساعدكم اكثر. نورمالمون التمرين ديالكم ماشي ديالي انا، ولكن ماشي مشكل. سورسيير هي الساحره. Dans les contes, une sorcière est une femme souvent vieille. الساحرة في لي كونت هي واحد السيدة اللي كتكون كبيرة في السن وعجوزة مسنة. ليد خايبة اي ميشونت قبيحة كي دي بوفوار ماجيك، تكون عندها قدرات سحرية. شاتو، ان شاتو هو القصر. ان شاتو est une grande et riche habitation. هو واحد المكان اللي كبير وغني ديال السكنة. سيتي او ميليو دان غران بارك، اللي تيكون موجود في واحد الجردة كبيرة. اوكي، شاتو. في جنية طيبة دون لي كونت في القصص. لي في سون دي فام كيون دي بوفوار ماجيك. في الحكايات ولا الخرافات كنلقاو بان الجنية الطيبة تمن قدرات خيالية ديال السحر. ولكن الفرق بين في سورسيير، انا السورسيير كتقدر تعاون بالشر، وفي كتعاون بالخير. كيف شفنا في الكتاب ديال باركور فرونسي بالنسبه لسوندريلا، شكون اللي عاونتها باش تمشي الحفل اللي منظمها ولد الامير ولا ولد الملك؟ هي لافي، هي الجنيه الطيبه. داكور. épée. Une épée هو السيف. Une épée est une arme qui est faite d'une longue lame. يعني السيف. داكور. بوانتي ما كملش شرح. بوانتي ديون بواني. انا خديت لكم، هما طلبوا لكم 3 كلمات، انا خديت لكم هنا 1 2 3 4 الكلمات. وتقدروا كاع تقلبوا الكلمات الاخرين في الديكسيونير، حتى حاجه ما صعيبه، داكشي ساهل. اوكي، ندوزو نكملو، نحاول نسر بها الفيديو. جو روتين قاعده لو ليكسيك دي كونت، يعني شرح الكلمات ديال لي كونت. بيرسوناج امي ولا انمي لوبجي ليو، غادي نفهم لكم. ديما كنقول لكم هذا من الاول العام وانا كنشرح لكم هذا، راه الا ما فهمتمش لا اله الا الله محمد رسول الله، خاصكم على العصا.
هادو خصكم تحفظوهم عن ظهر قلب. بيرسوناج لامي، الصديق ديال الشخصيه الرئيسيه ممكن يكون امير برانس او برانسيس اميره، في جنيه طيبه، شوفال حصان او عود، شا قط، بيجون يمكن نوع ديال الحيوان هذاك. بيرسوناج انمي، العدو ديالو اوغر الغول، اوغريس الغوله، سورسي ساحر، سورسيير ساحره، دراغون تينين، سيربو الحنش، فامبير مصاص الدماء. اوبجي شيء، بوت بحال هادو كيسماو بوت، باغيت ماجيك عصا سحريه، كلي المفتاح، شابو طربوش، طابي الزربيه، بالي العصا، بين المشطه، ليو الاماكن، شاطو قصر، فوغي غابه، غروت مغاره، ميزو اونتي منزل مسكون. هاد المفردات هادو الا ما عرفتوهمش اما عمركم باقي تصيبوا لي كونت. هاد المفردات هما باش كتصيبوا لي كونت، وراه وريتكم في الاول العام في واحد الفيديو كيفاش تصيبوا كونت. كتكتب شنو باغي تكتب هادوك في الوسط، ومن بعد كتربط بيناتهم الجمل، كتختار وحده من بيرسوناج امي، وحده من امي، وحده من اوبجي، وكتدخل الجمل. يعني الا ما كنتيش اصلا عارف هاد الكلمات هادو، انا ما يمكنش اصلا تكتب الكونت، تكون كتفهم جميع الدروس، حيت كل درس عنده قواعد ديالو. ديما تنقولها كل درس وعنده قواعد ديالو. يعني هاد الدرس هذا ديال الفرنسي ما فهمتيش قاعده، راه ما غاديش تفهم اصلا التمارين، وخا نخرجهم لك كاع. فهمتوني؟ حاولوا ديروا شويه المجهود مع بعضياتكم. هنا je m'entraîne à partir de la liste précédente. من خلال هاد لا ليست هادي، j'écris sous chaque image le mot qui lui correspond. نكتب تحت كل صورة الكلمة المناسبة لها. هذا شنو غادي يكون؟ هذا غادي يكون بوت، هذا كلي مفتاح، شاطو قصر، وهذا غادي يكون ناه هو القزم. شوف انا شنو درت هنا. تينا هما هاي الاولى بوت، كلي، شاطو، ناه. اوكي دابا ندوزو الصفحه 69. هيا كومبليت باغ ان مو دو لا ليست بريسيدونت. نكمل بواحد الكلمه من هاد الكلمات هادو. شفتوهم؟ نكملو في الجمل. Cendrillon était allé. Cendrillon فين مشات؟ Cendrillon était allé au bal en mettant des pantoufles en verre. Cendrillon ذهبت إلى البال ولبست حذاء أخضر. Le commerçant recommande à la princesse. التاجر يطلب من الأميرة ان براسلي، واحد البراسلي منين؟ يعني براسلي ديالاش en or من الفضة. Le monstre poilu الغول المشعر كي فيفي دون زين غروت، اللي كان كيعيش في واحد المغاره، ايتي بروبابلومون من المحتمل غادي يكون ان نوغر. لو بيشرون الحطاب لو بيشرون هو الحطاب. لا اش سيغ ليبول، هز هذاك الفاس فوق كتفو. بارتي على فين مشى؟ بارتي على فوري، مشى للغابه بور ابورتي دي بوا، باش يحمل ولا يجيب الخشب. دون لي كونت في القصص او الخرافات، لا سو دي بلاس جينيرال، شكون هي اللي كتنقل عاده بلا عصا؟ هي لا سورسيير، هي الساحره. دونك لا سورسيير سو دي بلاس جينيرالمون على الدم، كتكون شاده واحد العصا بحال هكا وراكبه فوق منها وكطير. داكوغ ندوزو هنا لي ريبونس باش يبان لكم الاجوبه واضحين. Cendrillon était allé au bal en mettant des pantoufles en verre. Le commerçant recommande à la princesse un bracelet en or. Le monstre poilu qui vivait dans une grotte était probablement un ogre. Le bûcheron, la hache sur l'épaule, partait. كيفاش partait؟ كنعتذر ما كملش هاد الجملة هادي، كنعتذر. المهم كنعتذر ما كملش الجملة، راه بغيت نحاول نسالي دغيا باش نزيد شي حاجة. اصلا باقي عشيه عندي الدراري السواد، ما خصني نحاول نوجد لهم شي حاجة، فهمتوني؟ داكشي علاش ترونت، كنعتذر. بارتي على فوق، داكشي باش تنقول لكم تخدم جوج مقررات ودير السوايع تقري، راه الحماق، راه ماشي شي حاجه اجي ودار شي عاود تقولوا لك راه الفيديو سال انت ما لحتيش، واجي دير انت الخدمه ديال، اجي انت ولا انت كتحليها فمك ما عرفتش، اجي دير هاد الخدمه ياك، وجد ليا كتاب وقاد لي داكشي وشرح مزيان ودير السوايع وبين لي علاش قاد. راه الخدمه اللي كيضربوا الاساتذه الله يحسن العون والله العظيم، الخدمه ديال الاساتذه راه ما ساهلاش. شي الاساتذه اللي كيكون في القسم
كيضربوا التمارين يصح لك، راه كيبان لك انت جالس مربع رجلي ولا استاذه جالس. راه بالعكس، راه عنده التركيز، عنده التمارين، وعنده الدراري، وعنده شلا حوايج. انا في الدار وتلفت، انا خدام ديال راسي وتلفت، فما بالك بس اللي مقابلين مدرسه ومقابلين التلاميذ ومقابلين قله ما عرفت شنو. بنادم نقول الله يحسن لهم باش يتنفخ لنا تماك. المهم، partez à la forêt. Dans les contes, la sorcière se déplace généralement à l'aide d'un balai. هنا لا سورسيير مو باش ما يقولك شي واحد ما بانش ليا ولا شي حاجه بحال هكا. دابا نمشيو لجو ريانفيستي. Je réinvestis à cette mer. Je complète le tableau ci-dessous à partir de cette liste. أكمل هذا الجدول من خلال هذه اللائحة. في جنية طيبة، كلي مفتاح، مونستر وحش، بالي شطابة، لو ديب، باغيت ماجيك عصا سحرية، كولومب واحد النوع ديال الطائر، شاطو قصر، طابي فولون زربية الطائرة، فامبير مصاص الدماء، ميزون اونتي منزل مسكون، فونتوم شبح، برانسيس أميرة، أغنية عقرب، طاليسمو هو الحجاب، بيني المشطاب، بونتوفل هي الصندالة. دابا هنا قال لك نديرو لي البيرسوناج امي، صديق الشخصيه تكونوا مزيانين، وبيرسوناج انمي عدو الشخصيه، ولوبجي وليو. يعني هنا بحال عطاوك شي شخصيه من عندهم وقال لك دير لنا الصديق ديالها والعدو ديالها والمكان، لوبجي الاشياء والمكان ليو. انا مخرج لكم هذا التمرين بلا تنشوف فينا هو، ها هو، نتمنى يكون واضح. بالنسبه للبيرسوناج امي كاينه في كولومب، برانسيس، فونتوم. وبالنسبة للبيرسوناج انمي، مونستر، لو، فامبير، فانتوم، اغني. وبالنسبة للوبجي كاين كلي، بالي، باغيت ماجيك، طابي. هما راه واضحين شفتوهم كل حاجة مع ديالها. ما كملتش. بالنسبة هنا ميزون اونتي، هاد ليو سمحوا لي انا راه هاد الميزون اونتي راه ما كايناش هنا، ما كايناش لوبجي، ما كايناش الشيء، راه تلفت. هادي غادي نضرب عليها بحال هكا، اول مره كنضرب عليها قدامكم حيت خصني نلوح الفيديو بالزربه، ما خصنيش نعطلو، اصلا عطلته اكثر من 2 سيمانات. داكشي علاش خصني نلوحو بالزربه في اقرب وقت. اليوم ان شاء الله خص يكون تلاح ولا بالعشيه باش يستافدوا الناس. طاليسمون الحجاب كيتسمى من لي زوبجي الاشياء، بين المشطاب بونتوفل. دابا لي ليو الاماكن، كاين شاطو، كاين ميزون اونتي. صافي هادشي اللي كاينه. ندوزو لهنا. À partir des comptes lus, j'enrichis mon vocabulaire en complétant le tableau suivant. من خلال لي كونت اللي قرينا، انت غادي تمشي هاد التمرين ديالك ما دياليش انا. قلت لكم شي حوايج ما يمكنش انا نديرهم. بيلي واش استفدتي ولا ما استفدتيش. هاد التمرين غتمشي لي كونت اللي قرينا قبل، ديال البيشرون، ديال لو بيتي بوسي، المقايدش، واجب ليا بيرسوناج امي، شكون اللي ساعد الشخصيه الرئيسيه، شكون العدو ديالو، الاشياء والاماكن. انا بامكاني نخرج هذا، ولكن باش نخرجوا لان خليته لكم، ولا تقدروا غير شي معلومات من لنا هادو النيت تعاودوا تحطوهم هنا، راه هذا هو نفس المعلومات. هذا كاع اللي ما فهم والو، فهمتوني. هنا je m'évalue يعني كتقيم نتا راسك واش فهمتيش. après avoir révisé ma leçon، بعد مراجعة درسي في مزكي خصني درت التمارين، كتقدر تأكد انك واش كتقدر تجبد ليكسيك اللي عنده علاقة بالبيرسوناج. يعني ليكسيك هما المفردات، ليكسيك اللي عنده علاقة بلي زوبجي اشياء ديال الكونت، ليكسيك اللي عنده علاقة بالاماكن والديكسيوني. يعني شنو بغا يقولوا لينا هنا؟ بغا يقولوا لنا من بعد من قريتي هاد السيكونس هاد الوحدة هادي، واش قدرت تشرح الكلمات في الديكسيونير، واش لا عطاتك شي كونت كيف ما كان تقدر تجبد ليا اليوم، تقدر تجبد ليا لي زوبجي. هادو علاش كيعتمدوا عليكم نتوما. الا شديتو هاد الكلمات فهمتوهم وحفظتوهم مزيان عرفتو كل وحده، راه سيدي تبارك الله عليك، ولا لا تبارك الله عليك، راه تمشيو بعيد والله العظيم. فهمتوني. هادو راه كيتفهموا كيتحفظوا. كاين شي حوايج كنقولهم كنعاود ناكد راه كاين شي حوايج كيتفهموا كيتحفظوا. راه ماشي اجي وخرج خرج راه ممكنش نهارات واحد الصفحه ما خرجهاش لك، ما رشقات ليا، متى وصلنا لهنا ما بغيتش نخرج لك انا هادي، ما رشقاتش ليا ولا ما عرفتش ليها ونقصتها. خصك انت تعتمد على راسك. انا كنقول لكم مثلا ما يمكنش نخرجكم، كاين شي صفحات انا كنقزهم، كاين اللي كنقص نقزهم، وكاين اللي انا براسي ما نعيش ما نقلب ما بالي حتى شي جواب. فهمتوني. خصكم ديروا شويه مجهود، عافاكم وليد، هادشي الله يرضي عليكم.
دابا غادي نمشيو للصفحة 70. الصفحة 70 بحال ديما غادي نقرا لكم البويم اللي هو الشعر. Je lis silencieusement le poème suivant. أنا غادي نقرا لكم البويم d'une manière expressive. d'une manière expressive بطريقة معبرة. الصوت مسموع وواضح ومفهوم. Le temps des contes. S'il était une fois, nous partirions à l'aventure. Moi, je serais Robin des Bois. Et toi, tu mettrais ton armure. Nous irions sur nos asons, animaux de belle prestance. Nous serions armés jusqu'aux dents, parcourant des forêts immenses. S'il était encore une fois vers les châteaux des contes bleus, je serais le beau fils du roi, et toi tu cracherais le feu. Nous irions trouver Blanche-Neige, dormant dans son cercueil de verre. Nous pourrions croiser le cortège de Malbrook revenant de guerre. S'il était encore une fois au balcon du monsieur Pirou, nous irions voir ma mère l'œil qui me prendrait pour un héros. Et je dirais à ces gens-là, moi qui suis allé dans la lune, moi qui vois ce qu'on ne voit pas quand la télé le soir s'allume. Je vous le dis, vos faits, vos bêtes font encore rêver mes copains et mon grand-père le poète quand nous marchons main dans la main. جورجين لي مو دابيجو. صراحة لكم هنا كتلاحظ بان كاين غبان دي بوا شي واحد مات شي وحده شد ولا ما تشد واحد السيف واحد السام. كاين هنا اون ارميغ مسلح. كاين ان نالزون واحد الحصان. كاين البيرسوناج دو مالبور واحد الشخصيه سموها مالبور. اوكي نقول لكم هنا زمن الحكايات. سيليتي اون فوا كان يا مكان واحد النهار مشينا لواحد المغامرة. كنت انا وغبان دي بوا وانت كنتي مسلح. كنا في واحد لازون في واحد العود واحد الحيوانات اللي عندهم قدرات زوينة. كنا مسلحين حتى السنان يعني كلشي مسلح. وكنا كنمشيو للغابات الرائعة امونس. سيليتي اون فوا كان يا مكان في القصورة دي كونت بلو في القصص الزرقاء. انا كنت ابن الملك وانت كنت كتخرج العافيه. مين تلاقينا مع بلانش نيج فتاة البيضاء يعني فتاة ذات الثلج. dormant dans son cercueil de verre, nous pourrions croiser le cortège de Malbrook revenant de guerre. Malbrook من رجع من الحرب. Si elle était encore une fois كان يا مكان au balcon de monsieur Pirou. بيرو واحد السيد. Nous irions voir ma mère l'œil. من شفت الأم ديالي l'œil qui me prendrait pour un héros اللي كانت اعتبرتني أنا واحد البطل. Et je dirais à ces gens-là كنت نقول هاد الناس moi qui suis allé dans la lune أنا اللي تبعت القمر. داكشي كنت كنشوفو مكيشوفو حتى شي واحد من التلفازات طفات. بغيت نقول لكم بأن الجنيات ديالكم وهادوك اللي بيت هما الحيوانات كانوا كيخليو الاصدقاء ديالي يحلموا. وكان جد ديالي كيكتب هذا النوع ديال الشعر كنا كنمشيو وكنديروا اليد في اليد. هنا شي واحد كيهضر مع شي واحد من عائلته. فهمتوني؟ هادشي غادي نفهمو من بعد. قال لك السؤال الاول Je relève des expressions qui rappellent les contes. استخرج التعابير اللي كيدلوا لينا على اللي كيذكرونا بلي كونت. Je relève le nom d'une fille qui est personnage principal d'un conte célèbre. نجبد الاسم ديال الفتاة اللي كانت شخصية مهمة في القصص المشهورة. Je relève le nom d'un auteur. استخرج اسم الكاتب اللي كتب هادشي ديما اسم الكاتب تيكون لتحت. Je précise l'animal. نحدد الحيوان اللي كان تذكر في واحد البيت الشعري. Et toi tu cracherais le feu. Toi tu cracherais le feu. وين تكون؟ لا ماشي تماك هنا. داكوغ ندوزو دابا لي ريبونس. السؤال الاول العبارات اللي كيديروا على لي كونت. elle était une fois elle était encore une fois. هاد العبارات كيدلوا على الكونت. داكوغ. السؤال الثاني روبان دي بوا. السؤال الثالث لوتور الكاتب جورج جين.
السؤال الرابع، لانيمال هو لو شوفال. نجي نشوف واش واضحين. يبان لي مزيان. السؤال الخامس هو لو تور. شنو قلت السؤال الخامس؟ لا السؤال الخامس باقي ما عقلتش. السؤال الخامس قال لكم je précise à partir des deux dernières strophes que celui qui dit je n'est pas un personnage des contes. قال لكم نحدد من خلال هذوك الجوج الفقرات الاخرين اللي كان كيضرب صفه جو انا وماشي شخصيه في النص. دونك باين غادي يكون السارد ولا الكاتب. السارد الكاتب يعني الحاكي هو اللي تيضرب جو، هو اللي كيبدا كيعاود، حيت جو كيكون شي واحد شخصيه رئيسيه، هو قال لك ماشي شخصيه رئيس. دونك انا درت هنا لوتور هو الكاتب. ولكن من هاد الصفحات هادو كان شي خطا شي حاجه خليو ليا في كومونتير، عادي تجي تقول لي استاذ راه درنا واحد الخطا ولا شي حاجه، عادي نتقبلها، ولكن نقولها بواحد الطريقه زوينه، فهمتيني. السؤال السادس قال لك جو ريليف دون لا ديرنيير ستروف في الفقره الاخيره دي زانديس اشارات كي مونتر كو لي كونت انسيان سون انكور ايمي، بان هاد القصص القديمه الخرافيه كانت محبوبه بزاف. هو فاش كان تيقول فونت انكور ريفي مي كوبان، اللي كانوا كيخليو لي زامي ديالو يحلموا مون غران بير لو بويت، يعني ملي كان الجد ديالو كيكتب هاد النوع ديال البويم، دونك هو السيد كان كيبغي هاد الحكايات، هاد الخرافات كانوا محبوبين. كون مارشون ما على ما، ملي كنا كنتمشاو كنشدو يد في يد، كيشد جدو كيشد لي يدي، تبقى غادي كيبدا كيعاود ليه وكيكتب ليه، فهمتيني. هادو هما الجمل اللي كيدلوا بان هاد الحكايات محبوبين. صفحه 74 هنا راه ما كايناش شي حاجه باش نتفاهموا. نرى جولي ليمو هنا فقط اقرا الكلمات بلا ما يجي شويه يقول لك ما خدمتيش هذا الشيء، ولا هنا اقرا جولي لا ليكتور هي القراءه، اقرا هي كتقرا. دونك هادو كتدربوا عليهم في الدار. الزون مالبروغ روبان دي بوا مسيو بيرو ارمور لا موي لوي اولوا، هادو كتقراوهم تطيبوا سنانكم. دابا دو جولي لي ستروف سويفونت، نقرا هاد لي ستروف هادو. Si elle était une fois, nous partirions à l'aventure. Moi je serais Robin des Bois, et toi tu mettrais ton armure. Je vous le dis, vos faits, vos bêtes font encore rêver mes copains et mon grand-père le poète quand nous marchons main dans la main. هنا j'apprends le poème par corps. وبانوا أصحاب الحفاظة بانوا الحفاظة. هنا نحفظ الشعر باخو، اللي كيحفظ ولاد يقدر يحفظ 8 سطوره، واللي يحفظهم يكتب لي في كومونتير بانه راه حفظهم من يوصلوا ليهم، ونقول ليه تبارك الله عليك، ولكن بلا كذوب صافي. جو في ان ليكتير اكسبريسيف، نقرا واحد القراءه معبره البويم، راه قريتو لكم قراءه معبره كيكون الصوت واضح ومسموع ومفهوم. اوكي صفحه 71. دونك حتى لهنا غادي نكون ساليت 4 الوراق اللي خصني نحيدهم اليوم باش نزيد لكم. دونك 68 69 و70 و71، والقاكم في فيديو جديد ان شاء الله.